السلام عليكم. النهارده هنتكلم على صفقة الزمالك الجديدة شيكو بنزا. شيكو بنزا هو لاعب انجولي، مركزه جناح، عنده 26 سنة. كان بيلعب في نادي استرالا في البرتغال. اللاعب حاليا هو لاعب دولي، قيمته التسويقية 800 ألف دولار. لعب السنة دي مع فريقه 13 مباراة وسجل هدف واحد للأسف. اللاعب بناء على الفيديوهات اللي شفناها هو ما تقدرش تقول عليه صفقة سوبر، وفي نفس الوقت ما تقدرش تقول عليه صفقة ضعيفة. هو لاعب متوسط، لكن أهدافه برضه باينة إن هي من تحركات. يعني هو مشارك فيها بنسبة 80%، يعني لولا تحركاته الأهداف اللي هو بيجيبها دي ما كانش هيجيبها. اللاعب طبعا يعني لو اتفرجت على الفيديوهات هو لاعب سريع جدا، والكنترول بتاعه على الكورة حلو مش وحش. لكن في النهاية هي صفقة يعني برضه مغمورة جمهور نادي الزمالك بنسبة 99% من الجمهور ما كانش يعرف اللاعب. لكن في النهاية احنا وقعنا خلاص مع اللاعب، ما قدامناش غير ان احنا ندعمه وننتظر ونشوف أداؤه في الفترة القادمة. ونتمنى طبعا الصفقات القادمة إن هي تكون صفقات قوية وسوبر، عشان ما ينفعش الصفقات الأجانب تكون الكواليتي بتاعها ضعيف، لأن هي اللي بتصنع الفارق. خاصة بعد صفقات الأهلي وبيراميدز، وتكون شايفين مستوى الفريقين بقى عامل إزاي. وبكده نبقى وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير، ويا ريت تشوفوا الأسطورة.